بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. نكملو تي دي ديالنا ديال تhermodynamique 1 série 1. وصلنا exercice 2 ديال فاكولتي بمسيك 2020 2021. واخا تشوفوا لي فيليغ هنايا اس ام بي و اس ام سي راه خاصك بجميع لي فيليغ سيونتيفيك. قلنا exercice 2 عندنا l'équation d'état et coefficient thermoélastique. قالوا لنا l'état d'équilibre d'un système thermodynamique est défini par trois variables d'état P, V et T. Celui-ci sont réalisés par une équation d'état telle que F en fonction de P ou V T égale à 0. S'agissant d'un cours pur sous une seule phase, la règle de variance permet de considérer les fonctions P en fonction de T ou V en fonction de P ou T, ou la température en fonction de la pression ou le volume, comme des fonctions d'état définir implicitement à partir de l'équation d'état. قلنا أول حاجة أول سؤال طلبوا منا قلنا à partir des différentiels d de P ou d de V ou d de T déduire l'équation d'état suivant. يعني غنديرو الديفيرونسيال ديال d de P ديال d de V و d de T ونخرجو كل وحدة فهاد نخرجو هاد A ونخرجو C ونخرجو B ونخرجو D. غير واحد الملاحظة هنايا حنا عندنا d de V على d de T حنا عندنا d de T على d de V. عندهم خطأ هنايا مطبوعي هنا خاص تكون d de V à pression constante حيت عندنا pression constante باش تكون عندنا d de P. يعني خاص تكون d de V على d de T fois d de T على d de V à pression constante égale à 1. يلا نجاوب على هاد الأول هذا اللي هو A. نديرو هو الأول هاد الديفيرونسيال اللي طلبو منا ديال d de P و d de V و d de T. يعني لا فورم ديفيرونسيال ديال d de P عفوا d de P كتساوي هي ديرون ديال P على ديرون ديال V على température constante fois d de V plus ديرون ديال P على ديرون ديال T هنا عندنا volume constant fois d de T fois ديرون T. وعندنا الديفيرونسيال الثانية اللي هي d de V كتساوي عندنا هنايا اون فونكسيون عندنا d de P هنايا مكتبتهاش بحال هكا d de P اون فونكسيون ديال T و V. والاخرى d de V عندنا هنايا اون فونكسيون ديال قالوا لنا d de V اصلا راه باينة غتكون اون فونكسيون ديال P و T ديال البريسيون ولا طومبيراتور اللي كتساوي هي ديرون ديال V على ديرون ديال P température constante fois d de P fois ديرون P plus ديرون ديال في على دابا درنا ديرون بي غنديرو دابا ديرون تي ديرون ديال التمبيراتور هنا بريسيون كونستونط فوا ديرون بي عفوا هنايا عندنا ديرون تي حيت هنا عندنا ديرون تي. نكملو الاخرى اللي بقات لنا هي ديرون تي اون فونكسيون ديال قلنا اون فونكسيون ديال بي و في اللي كتساوي هادي دي دو بي عفوا هنا الديفيرونسيال كنديرو دي هي ديرون ديال تي على ديرون ديال بي عندنا فوليوم كونستونط فوا ديرون بي بلس ديرون تي على ديرون ديال دابا عندنا درنا في الاول بريسيون دابا نديرو الفوليوم ديرون في ولكن البريسيون تكون كونستونط فوا ديرون فوليوم. دابا هادو هما الديفيرونسيال اللي عندنا هادو راه عرفناهم فورم ديفيرونسيال شفنا في التمرين الاول وشفنا في الكورس حتى هو بحال هكا تيتكتب. نسمو هادي 1 نسموها واحد غنحتاجو ليهم نسمو هادي 2 نسمو هادي 3. غنشوفو دابا اول سؤال شنو طلبو منا قالو لنا برومييرمون هذا هو اولا غطلبوا منا نبينو هادي نبينو ديرون في هاهي ديرون في على ديرون تي ا بريسيون كونستونط فوا ديرون تي على ديرون بي ا بريسيون كونستونط هاد ديرون بي قلنا هي ديرون في ميمكنش تكون ديرون بي هنايا إيكالا 1. بغينا نبينو هادي يلا غادي نبينوها دابا. فهاد لوكا هذا عندنا بريسيون كونستونط يعني بي إيكالا كونستونط يعني ترانسفورماسيون كيفما قلنا ايزوبار. إلا كانت بي كونستونط يعني دي دو بي إيكال زيرو. نجيو نخرجو هادو كاملين من هنايا ونشوفو كل كيفما كانت دي دو بي غنعوضوها بصفر. عندنا ليكواسيون الأولى اللي سميناها واحد ها هي نشوفو شنو عطينا. عطينا دي دو بي شحال كتساوي كتساوي صفر حيت قلنا دي دو بي كتساوي صفر. نشوفو دابا ليكواسيون الثانية شنو غتعطينا اللي هي هادي عندنا دي دو في وفونكسيون ديال البريسيون والتمبيراتور كتساوي عندنا هادي غتعطينا صفر يعني نمشي هادو تيرم كاملين بقينا هي دي دو في ديرون في على ديرون température pression constante fois ديرون تي. شوفو دابا تخوازيام شنو غتعطينا هي هادي قلنا غتمشي تولي صفر حيت عندنا بريسيون كونستونط غتبقى لنا دي دو تي هادي دي دو تي بريسيون فوليم إيكال هي ديرون تي على ديرون في ا بريسيون كونستونط فوا دي دو في. حنا شنو بغينا ديرون في على ديرون تي
فين هي هنايا ديغون في على ديغون تي ابريسيون كونستونت، يعني نخرجوها من هنا شنو عطينا بقينا ديغون في على ديغون تي ابريسيون كونستونت كتساوي هي ديغون في على ديغون تي، وهنايا بغينا ديغون تي على ديغون في اللي هي هادي ابريسيون كونستونت، يعني هاد ديغون تي على ديغون في ديغون تي غنمشيو عليكم على ديغون في تفهمو بريسيون كونستونت. هاد التمرين حاولوا تفرجوا الفيديو تكتبوه وتعاودوا تخدموا التمرين بزاف ديال المرات اللي كتساوي غنجيبو هذا عاوتاني لهاد الطرف هذا تولي لنا بقينا هي ديغون تي على ديغون في، نسمو هادي نسموها اي، نسمو هادي دو اي. اش غنديرو دابا باش نخرجو هادي في هادي؟ غادي نضربو هذا في هذا، يعني غنضربو اي في دو اي، يعني نديرو اي فوا دو اي اشنو غيعطينا؟ غتعطينا ديغون في على ديغون تي، هي ديغون في على ديغون تي ابريسيون كونستونت فوا ديغون تي على ديغون في ابريسيون كونستونت كتساوي ديغون في على ديغون تي هادي ديغون في على ديغون تي فوا هادي فوا ديغون تي على ديغون في. غتمشي لينا هادي مع هادي وهادي مع هادي بقينا كتساوي واحد، يعني هاد ديغون في على ديغون تي ابريسيون كونستونت فوا ديغون تي على ديغون في ابريسيون كونستونت إيكال ان. هادشي طلبو منا في ا، هاهي ا طلبو منا هادي حنا بيناها ليهم. شو دابا البي هاهي طلبو منا نبينو ديغون في على ديغون بي، نكتبوها هنا دابا وصلنا لبي، نبينو بلي ديغون في على ديغون بي هاهي ديغون في على ديغون بي ا تومبيراتور كونستونت فوا ديغون بي على ديغون في ا تومبيراتور كونستونت إيكال ان. هادي هي بي يطلبو منا غنجاوبو عليها. نجيو لهاد ليكواسيون الاولين اللي اختارينا، هنا شنو عندنا كونستونت؟ هنا عندنا كونستونت تومبيراتور، يعني غنديرو ا تومبيراتور كونستونت. إلا عندنا تومبيراتور كونستونت عفوا كونستونت يعني دي دو تي إيكال زيرو. نكملو. إلا طبقناها في الغولاسيون الأولى اللي هي هادي، اش نبان لكم فهاد الغولاسيون هادي اشنو غنلقاو؟ غنلقاو الغولاسيون الأولى غتعطينا ديغون بي اللي هي دي دو بي عفوا اللي هي هادي كتساوي، قلنا ديغون تي كتساوي صفر، يعني هادي غتساوي لنا صفر، بقينا هي ديغون بي على ديغون في ا تومبيراتور كونستونت فوا ديغون في. الثانية نجي نشوفو الثانية شنو غتعطينا اللي هي هادي، عندنا دي كونستونت هادي غتمشي تولي صفر، غتبقى لينا دي دو في كتساوي هي ديغون في على ديغون بي ا تومبيراتور كونستونت فوا دي دو بي. هادي الثانية. الغولاسيون الثالثة اللي هي هادي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، هي دي دو تي تبقى لينا كتساوي صفر، حيت عندنا دي دو تي كتساوي صفر. حنا شنو بغينا؟ بغينا ديغون في على ديغون بي، هاهي ديغون في على ديغون بي اللي هي هادي، عندنا ديغون في على ديغون بي ا تومبيراتور كونستونت كتساوي هي دي دو في نقسمو على دي دو بي، هي دي دو في على دي دو بي كيما درنا الأول. اللي غتبقى تقريبا هادو كاملين من الأول، عندك أ و بي و سي بحال بحال، غير الدين مختلف واحد شوية غنشوفو كيفاش داير. قلنا هنا بغينا ديغون بي على ديغون في اللي هي هادي ا تومبيراتور كونستونت، تومبيراتور كونستونت كتساوي ديغون بي على ديغون في. نسمو هادي جي، نسموها دو جي، كيف ما قبيله غنديرو جي غنضربوها في دو جي، اشنو غيعطينا؟ غيعطينا ديغون بي هي ديغون بي على ديغون في ا تومبيراتور كونستونت فوا ديغون في على ديغون بي تومبيراتور كونستونت كتساوي هي ديغون بي على ديغون في فوا ديغون في على ديغون بي. غتمشي هادي مع هادي وغتمشي هادي مع هادي، تبقى لنا كتساوي واحد اللي هي هادي طلبو منا كتساوي واحد. غير كملاحظة هادو تيكونو هنا دي دو في، وهادي كذلك دي دو بي، وهادي دي دو بي وهادي دي دو في. أنا تنقولهم ديغون هادي تكون داخل هما ديغون. وصلنا لسي، طلبو منا نبينو ها هو ديغون بي على ديغون في، هي ديغون بي على ديغون تي عفوا ا فوليوم كونستونت فوا ديغون تي على ديغون بي ا فوليوم كونستونت
إيكال أن، تا هما نفس الطريقة، غادي نخدموها بنفس الطريقة. عندنا السي هنايا أفوليوم كونستونت، أفوليوم كونستونت يعني غنجيو هنايا أفوليوم كونستونت يعني نشوفو البروميير الأولى، البروميير غولاسيون شنو غتعطينا. عندنا فوليوم كونستونت يعني دي دو في إيكال زيرو. غنشوفو هاد الإيكواسيون الأولى عطينا دي دو بي، كتبت عاوتاني بحال التيغون، هي دي دو بي كتساوي هي، عندنا فوليوم كونستونت هادي عطينا صفر، خليها هكا باش يبان كلشي، هادي غتعطينا صفر، وهادي غتبقى لينا هي ديغون ديال بي على ديغون ديال تي افوليوم كونستونت فوا دي تي. دابا كتبتها مزيان. شوفو الغولاسيون الثانية شنو غتعطينا. عندنا فوليوم كونستونت يعني دي دو في إيكال زيرو. غولاسيون 3 شنو غتعطينا. عندنا فوليوم كونستونت يعني هادي غتكون كتساوي صفر، تبقى لينا هادي، غتبقى لينا دي دو تي كتساوي ديغون تي على ديغون بي فوا دي دو بي افوليوم كونستونت. يلا نكملو دابا. حنا هنايا بغينا ديغون بي على ديغون تي، هنايا هي ديغون بي على ديغون تي افوليوم كونستونت، نخرجوها من هنايا غتبقى لينا ديغون بي على ديغون تي افوليوم كونستونت كتساوي دي دو بي على دي دو تي، كتساوي دي دو بي على دي دو تي. بغينا كذلك ديغون تي على ديغون بي اللي هي هادي، نخرجوها من هنا ديغون تي على ديغون بي افوليوم كونستونت كتساوي هنا هي دي دو تي على دي دو بي. نبدا دي دو بي هنايا، نسمو هادي ليكواسيون مثلا 5 وهادي ليكواسيون 6. غنديرو 5 فوا 6 شنو غيعطينا. غيعطينا ديغون بي اللي هي هادي، ديغون بي على ديغون تي افوليوم كونستونت فوا ديغون تي على ديغون بي اللي هي هادي افوليوم كونستونت كتساوي هادي فهادي، هي دي دو بي على دي دو تي فوا دي دو تي على دي دو بي اللي كتساوي هادي تمشي مع هادي وتمشي مع هادي، تبقى لينا هنايا واحد اللي هي هادي طلبو منا اللي بغاو. شوفو دابا ليكواسيون السؤال دي وصلنا لدي، قلنا نبينو هادي، نجي نكتبوها هنايا حتى هي. عندنا دي قلنا نبين بلي دي دو بي ديغون بي على هاهي ديغون بي على ديغون تي افوليوم كونستونت فوا ديغون تي على ديغون في ا بريسيون كونستونت فوا ديغون في على ديغون تي الاخر ديغون بي température فالي كونستونت إيكال موان زان، إيكال موان زان. هنايا لاحظتو هنا تيكون عندنا إما température لي كونستونت، هنا في الأول عندنا بريسيون كونستونت، وفي هاد التالتة عندنا فوليوم كونستونت. هنا عندنا كلشي كونستونت، عندنا في هادي فيها الفوليوم كونستونت، وهادي فيها بريسيون كونستونت، وهادي فيها température كونستونت. يعني كنديريفيو دي دو بي اللي بغينا نكتبوها هي دي دو بي هنا دي دو بي هنا دي دو تي دي دو تي دي دو في دي دو في. نمشيو بحال هكا، إلا بغينا مقدرتوش تحفظوها بحال هكا هكا كتساوي ناقص واحد. غادي نديمونطخيو هادي، باش نديمونطخيو هادي غنبداو بأي وحدة من هادو اللي بغيتو نتوما، تختارو أي وحدة فيهم. نبداو هنايا بهاد ليكواسيون الأولانيت، نبداو بهادي نختارو بلي بريسيون عندنا كونستونت، نجيو اللي كان عندنا نختارو الأولى من هنا. قلنا إلا كان بريسيون إيكالا كونستونت يعني دي دو بي إيكال زيرو، نخدمو بهادي. هاي قلنا عندنا ديغون بي عفوا دي دو بي كتساوي صفر، اللي كتساوي هادشي هذا اللي كتساوي هي ديغون بي على ديغون في température كونستونت فوا دي دو في بلس ديغون بي على ديغون تي عندنا فوليوم هنايا كونستونت فوا دي دو تي اللي هي هادي كتساوي هادشي كامل كيساوي صفر. يعني شنو؟ يعني هاد لو تيرم هذا كيساوي ناقص هاد لو تيرم هذا. عندنا دي دو بي على دي دو في كيساوي ناقص دي دو بي على دي دو بي على دي دو تي. هو قلنا هادشي كامل كيساوي صفر، كتبوها عاوتاني هنا كتساوي صفر بحال يعني غتولي عندنا دي دو بي هي ديغون بي على ديغون تي فوليوم كونستونت فوا ديغون تي كتساوي ناقص، قلنا هذا كيساوي ناقص هذا، ندو هذا لهاد الطرف غيولي ناقص ديغون بي على ديغون في température كونستونت فوا تي دو في. هنا شنو غنديرو؟ غنجيبو هذا غنهبطوه هنايا، اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا ديغون بي على ديغون تي اللي هي هادي، ديغون بي
على تيرون تي فوليوم كونستونت فوا تيرون تي هاد المرة على تيرون في، حيتاش غيكون عندنا هنايا بريسيون هو لي كونستونت، عندنا هنا فوليوم، عندنا هنا التمبيراتور والفوليوم يعني بريسيون كونستونت، كتساوي هادي كتساوي ناقص تيرون بي على تيرون في تمبيراتور كونستونت. نشوف واش توصلنا لداكشي اللي بغينا. عندنا ديرون بي على ديرون تي فوليوم كونستونت هي هادي، دي تي على دي في و بي كونستونت هي هادي، بقات لينا هادي هي المقلوب ديال هادي. لاحظتو مزيان، عندنا هنا دي بي على دي في، وهنا عندنا دي في على دي بي، يعني غير خاصنا نضربو في المقلوب ديال هادي باش تولي هادي بحال هادي اللي غتبقاو عاد سينمو هنايا. اش غتولي عندنا؟ هادي غتولي عندنا مكتوبة ولا ديرها بحال هكا، تولي عندنا ديرون بي تبقى على ديرون تي فوا في، ديرون تي على ديرون في فوا بي غتبقى كتساوي ناقص واحد على، ونقلبو هادي نكملو عمرت ليها كارت ميموار. المهم قلنا غتساوي ناقص واحد على المقلوب ديال هادي غادي نقلبوها، هنا دي دو في فوق على دي دو بي. دابا شنو بقى لينا؟ بقى لينا غير هادي، هادو التيرم هادو غنطلعو هنايا، غتولي عندنا دي دو بي على دي دو تي فوليوم كونستونت ها هي، دي دو في على دي دو تي على دي دو في بريسيون كونستونت ها هي، وعندنا دي غنطلعو هادي هنا تولي دي دو في على دي دو بي والتمبيراتور كونستونت ها هي، غتبقى لنا ناقص واحد اللي هي هادي. يعني دابا كملنا هاد الكيستيون 1. دابا غندوزو لكيستيون 2. قالنا دوني ليكسبرسيون دو كوفيسيون تيرمو إلاستيك، هاد ألفا و بسي 1 عفوا بسي تي و بيتا، هادو خاصنا نحفظوهم أصلا كاينين في الكور. عندنا ألفا كتساوي واحد على في فوا تيرون في على تيرون تي بريسيون كونستونت، و بسي تي كتساوي هادي كتكون بريسيون كونستونت، هادي كتكون تمبيراتور كونستونت اللي هي ناقص واحد على في فوا تيرون في على تيرون بي تمبيراتور كونستونت، و بيتا تيكون فيها فوليوم كونستونت هي واحد على بي فوا تيرون بي على تيرون تي فوليوم كونستونت. وصلنا دابا تخوازيامون آخر سؤال في هاد ليكزيرسيس هذا، قالو لينا مونطخي كو بي كتساوي ألفا على بيتا بسي تي. غادي نمونطخيو هادي، غنطلقو نقولو عندنا دابا التخوازيامون دابخي هاد كيستيون 1 دي، كيستيون 1 دي اون تروفي قلنا لقينا هادي تيرون بي على تيرون تي فوليوم كونستونت فوا تيرون تي على تيرون في بريسيون كونستونت فوا تيرون في على تيرون بي تمبيراتور كونستونت إيكال موان زان. يلا دابا غادي نخرجو هادشي اللي طلبو منا هما. إلا بغينا دابا حنا هادي غير هادي بوحدها، هاهي إلا مشينا للمغاير، إلا بغينا هادي هي هادي اللي كاينة في كيستيون 2، يعني إلا بغينا ديرون بي على ديرون تي فوليوم كونستونت كتساوي هي بيتا فوا بي، يعني هي بي فوا بيتا. ها وإلا بغينا هادي دي دو تي على دي دو في اللي هي هادي، عندنا بريسيون كونستونت، ها هو بريسيون كونستونت، هنا دايرة بحالها ولكن عندنا تمبيراتور كونستونت. أطونسيون درنا هنا عندنا بريسيون لي كونستونت، ها هي بريسيون كونستونت. إلا لاحظنا هادي هي المقلوب ديال هادي، يعني إلا بغينا هنا عندنا تي على في، عندنا في على تي، يعني إلا بغينا نخرجو في على تي هي الأولى، اش عطينا هي ألفا فوا في ياك، وغنقلبوها عطينا هي واحد على ألفا فوا في، يعني تعطينا ديرون تي على ديرون في بريسيون كونستونت كتساوي واحد على ألفا فوا في. نكملو. ولا بغينا هادي اللي بقات لينا هاد الأخرى نديروها بالزرق اللي هي هادي، هي ديرون في على ديرون بي تمبيراتور كونستونت كتساوي هي بسي فوا في، كاين واحد ناقص هنا غنجيبوه هنا غيولي ناقص بسي فوا في. يكفي دابا نعوضو كل وحدة بالقيمة ديالها. عندنا هادي اللي هي هادي هي بي فوا بيتا، بي فوا بيتا، غادي نضربوها في هادي اللي هي هادي اللي هي واحد على في فوا ألفا، وغادي نضربوها في هادي اللي هي هادي، ها هي ناقص بسي مضروبة ناقص بسي فوا في
هاد الناقص نخرجو على برا يكون هنايا. شحال كيساوينا؟ كيكون هادشي كيساوي ناقص واحد، كيساوي ناقص واحد. ناقص غتمشي مع ناقص غتولي هنايا زائد واحد. واشنو طالبين منا هما في السؤال؟ طالبين نخرجو بي، يعني غادي نخرجو بي من هنايا. هنا في الاول غتمشي لينا هاد في مع هاد في، غتبقى لينا هي بي كتساوي، غادي ندو هادشي كامل لهاد الطرف الاخر. كيفاش غادي نديرو؟ غنطلعو هادو الالفا طلع الفوق غتولي هي الفا، والفوق غيهبط لتحت، يعني تهبط لنا لتحت هي بيتا. ها هي. وشنو باقي عندنا؟ عندنا هاد بسي، بسي تي اللي هي اللي طالبين منايا. بي كتساوي الفا على بيتا فوا بسي تي، بي كتساوي الفا على بيتا فوا بسي تي. بهنا نكونو سالينا هاد ليكزارسيس 2. حاولوا ديروا كيف ما قلت لكم، تكتبوا هذا التصحيح هذا، ولا تحاولوا تعاودوا تفرجوا الفيديو، تعاودوا تفرجوا فيه وتخدموا هاد التمرين تتفهموه مزيان وتشدوه مزيان، تعاودوا عاوتاني تخدموه وتخدموا تمارين بحالو، تخدموا هذا وتفهموه، تخدموا تمارين بحالو، باش ان شاء الله ما تلقاوش مشكل. اي حاجه تحتاط لكم تخدموها ان شاء الله مزيان. وكيف ما العاده ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم، وبارطاجيو مع صحابكم اللي تاعهم الفائده. تنكملوا ان شاء الله لي زيكزارسيس اللي بقاو لينا، واللي ما فهمش شي حاجه خليها في كومونتير. وشكرا.